السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا ربي. انا جيت نشارك معكم هذا الفيديو. كنت سافرت مشيت لباري، وكان راجلي قال لي على واحد السيد خارج، يعني خارج باري، خارج المدينة، عنده واحد الفيرما ما شاء الله، داير فيها كل شيء ديالو، يعني ديال يديه، مربي على يدو الغنم والبقار وكل شيء والدجاج، دجاج داكشي ديال الفيرما، يعني عارف شنو كيعطيه وشنو كياكل وداك التخربيق. وقال لي راجلي راه كيدير الشوا على برا في الفحم وداكشي. قلت ليه c'est bon، هاد المرة الا مشينا لباري ندوزو عنده. ولكن من الزهر ديالي كان داك النهار الشتا والضباب وهذا، فما ما كانش تيشوي على برا، دار الماكلة لداخل. صافي هي هذيك، صافي مشينا درنا العنوان ديالو في GPS ومشينا. ساعة كان الجو شوية خاسر، كانت الشتا وداك التخربيق، فما ما كانش كي ما دارش الشوا على برا للاسف. انا كنت باغا غير ديك الشوايه وداك التخربيق بحال ديال البلاد، ولكن المهم داير الماكلة لداخل. صراحة عجبني داكشي، الاجواء وداكشي، راه بحال راكي داخله شي restaurant في المغرب، داكشي ديال الشوا ولا الماكلة ولا والبنه، اقسم بالله بحال راك كتاكلي اللحم في البلاد. يعني راه عارفين هنايا كتشري الحاجة وفي الاخر ما كتلقاش ديك البنه اللي كتبغي، mais هنا عند هاد السيد فاش كلينا والله اقسم بالله لما البنه لحد الان ما تنساتليش ديك البنه. وداير الزيتون، داير العطريه، حبوب تاخديها وطحنيها راسك، داير الخضرة، الزيتون، طواجن، دوك الطبيقات، دوك الطبيقات الكبار تحطي فيهم الخبز، واحد الديكورات عنده واعرين. بحال كنقولوا الخويبيه ديال الماء، كديري فيها الماء كتبرد au même temps كيولي صحي. هادشي اللي قال واحد الدكتور، قال لك كيولي صحي صالح للشرب. طواجن الثمن ديالهم كان مناسب، زعما ما غاليينش par rapport في بلايص اخرين. كتمشي عند شي جزار كتلقاي عنده الغلا بزاف، هادو ثمن زعما في متناول، ماشي غاليين ماشي رخاص، يعني ما غيكونش بحال البلاد ولكن ça va. وعنده كلشي كاين، هادو صغارين وكاين الاخرين ديال الروبيني، كاين هاد الكويسات ديال الماء، حتى من هذاك الغربال باش تتغرب لي الطحين وداكشي كاين. ها هما هاد الميدونات الكبار الصغار المتوسطة. انا خديت الصغيرة كاع، قال لي 750، قول شي 75 درهم هادي. وداك فين ديري الفلوس، انا حمقوني هاد الصغيورين تيفنين. كاين هادوك الميدونات الكبار، انا خديت غير الصغيرة نحط فيها هكايا. لا كنت غير بوحدي كنحط فيها هكا الخبز ونحطها، الديكور ديالها زوين. وهذيك باش زعما تصوتي على العافية باش تشعل. صراحة كلشي واعر، عجبني داكشي بزاف. وكانت عامرة الدنيا، عرفتي دخلنا حنايا كان شوي مازال خاوي، ومن بعد حنا وصلنا معايا تقريبا 1:30 هكاك ولا 2 صافي. والدنيا من بعد عمرات، هنا الطحين والسميد وكل شيء، طواجن فيهم الحديدة هذاك باش هكا زعما واخا يتشق ما يتحلش، كيبقى مجموع. صافي كتمشي عنده تما النيت، عند الجزار، كتاخد اللحم، تاخد شنو بغيتي وكتعطيه الاخر هذاك، ها كيقولوا له فرناتشي ولا شنو كيشوي لك وصافي. وكتمشي تجلس هكايا واتاي. حنا كوموندينا براد زعما الصراحة والله عجبني الديكور. شوف هاد الطنجيات كبار والصغار اللي قلبتي عليها سبحان الله العظيم تلقاه هنايا. انا وصلت هنايا بقيت مبلوكيه، وعاود وصلت حدا العطريه الريحة كيفاش طالعه، عاوتاني بقيت مبلوكيه. وزيت زيت البلدية. قال لي كاين جوج، كاين هذا على جا في الباب على الدخلة يعني قريب شوية، وكاين واحد اخر في واحد الفيرما اخرى. هذا كان مكتوب عليه باللي راه تيسد الجمعة واقيلا نص نهار، وهذاك لقينا حال. قلت ليه كون ضربنا هاد الضربة كاملة وهاد الطرقان ولقيناهم سادين، قلت ليه مشكلة. هاد المرة فيما نجي لباري ندوز نتغدى عنده. داير واحد الجليسه، هاد الطحانه والعطريه حداها، وحتى الطريقة ديك الجليسات والطابله الديكور ديالهم واعر. هنا الزيتون، واحد الزيتون ما شاء الله قدو قد التمرة، وهاد القفيفات حتى هما، والحامض مصير، الحامض هذاك المرقاد، الزيتون مقطع هذاك صغيور هكا اللي بغيتي ديري هكا في المملحات تعمري به شي حاجة. صافي هنايا كتدخلي باش تمشي لل restaurant، ها هو الزيتون هنايا، وحتى داك المخلل، داك الخضرة اللي كيكون مملحه، المخللات ولا سميتها، سكينجبير، الكمون ما شاء الله، ديك الزعفران، الكعبة، القزبر حبوب، الكمون حبوب. وهنايا مطحون اللي بغى مطحون كل حاجة. وهنا البزار حبوب حتى هوايا، القرفه ديك البلدية ديك الرقيقة ماشي الغليظة. والله الصراحة كلشي اللي بغيتيه موجود هنا. فين كاين هذا اللي كي والطواجن حكا حتى هما، عرفتي علاش ما بغيتي. والجزار ها هو هنايا، كتمشي تاخذ من عنده اللحم، تجي هنايا تشوي. سولت بغيت نصور، خفت لي يقول لي لا ولا شي حاجة، حتى سولته قال لي ممكن حتى مشكل، على حساب الناس شنو كت commander. كاين اللي كياكل، كاين الدجاج محمر، وكاين هاد الطواجن، وكاين الشوا الانواع اللي بغيتي، وعاد كاين الزعلوك، كاين البطاطا مشرمله، كاين الفلفله بحال نقولوا حنا تكتوكه. انا بقيت غير دايخه والله. ها هما هنايا شنو بغيتي، قطبان، الدجاج، المرقاز، كفته مشرملينه على شي 3 الانواع. والكبده وداك كبده والقلب تا هما اللي بغى يشوي بحال زعما الدواره. والله حسيت هنا، حسيت براسي في البلاد، ديك البنه ما شاء الله اللي كاينه واو، لانه كيعرفوا شنو يوكلوا. الجزار عنده داك يعني داكشي ديالو كيوكلوا، ما عرفتش كيفاش نشرح، كيعرف شنو يوكل الذبيحة باش من بعد كيذبحها تكون اللحم ديالها بنين. وحتى مول ال restaurant كل ساعة يجي يرحب بيك ما شاء الله. الصراحة مسكين باغي يحطنا فوق راسو، شنو بغيتو شنو خصكم وهادي ما شاء الله. وداير مسجد يعني اللي بغى يصلي. حنا جاو لينا اتاي، هذا زعلوك كان جاب لنا واحد حار ورجعناها تكتوكه، هذيك كان جابها لنا حارة، قلت ليه لا، ومسكين بدلها وجاب لنا وحده عادية. وهنا خدينا هذا اللحم مبخر، عرفتي راه كيدوب، حط فوقو الزيتون وداكشي. وهنايا الشوا، كبده والكفته والدجاج.